ቀንዴል حصير ليلا مس بيت تمرتي إساق تولد مدهن بسمو مصوع زلو ممهر إساق تولد مدهن ممهر إساق تولد مدهن كاببؤم كشي تولد مدهن كشي قبر مدهنن كابديوم ويزرو عامتو كشي زراتيون بشران شوعة النحاسة شحن شمونتا 289 عامة مرات فرنجي تولدو ممهر إساق تولد مدهن كابنيشتوم بزوم نايسجان منفسنا أبوهم تخصكيسهم زعبيو يوم ممر إساق تولد مدهن أبوهم كشي تولد مدهن كشي قبر مدهن كونه أبحقهم بإندانو قشي زراتيون مزحف قدوس زمرامرو ليك أونتي كهانات سلزنبرو منفساون سجاون تمرتي كابجزهم جميرو الناتو وحبهم كعبيو عدل زرخبو ودها قر نبرو ممر إساق تولد مدهن أبقلبن أسمران راي تسريحين أقلقلوز زهباز نبرا ناي شوادناويت وانجلاويت ميسيون عبياتا تمرتي بمئتاو مبعتاو تمرتي فتسامو بدحر زدما ناوطا هاجر بمخاد مالت نابعد تليان ناب ليبانوس دما بيروت أبزركب نا أمريكا يونيفرسيتي خيدوم كب زبالة تمرتي نموساد عدل رخبو ممريسا كاوطا هاجر مستملسو نعوم بقوع زخون سراح كرخبوي كالون اتنا بإرترا أبجيزي مجزات تليان تخفيتن زنبرا عبيات تمرتي كسابرا بعي كفليت رايس لزنبرا نعاق ممهر إساق زسرحا بزي منبارن أزيوم قوهايو بدحرزي ممهر إساق تولد مدهن نابتن قلعان كاللو مباعتا تمرتي زغسوملن قلبن ناسمران زركبا نايشودن وانجيلاويت ميسيون عبيات تمرتي كم ممهر بموطار ناستات أسرع عمتات بممهرنا عزوز أبركتو جبرو وازاتات ممهر إساق اتوم ناي مجمريا كنتيبانا اسمرا زنبرو دجازمات حقوس قبرو حادة تمهارا حيزوم نام ممهر إساق قربو مو ممهر ازو قلعا سبيا بولون ودز جهيريو بجاهم نخم مهار مزقوب لي مسبلوهم ممهر إساق دجازماتي إذا ولعا ودز جهير انت خوينو زعابي حيزوس اللي زلو بتوم دك صوب دوخن جمر بلوهم يبحال حدا بعد من اشتاي ازب الممهر نام ممهر إساق قربيلو ممهر أنا بعد ما زن عسكون كاللخو نمنتا يخون برخا تراي نخ مهر تمدوني بلوم ممهر إساق تقبل عبيلوم دموز كتوسدن كاللخا قنا نيشتاي سلازخونكو فرقو يأخلني إلكا أيتفلتنيخا مبالو يبهال حدا ممهر كلتا عمتات عبقت أرز مهارة نام ممهر إساق قريبو ممهر أنا خلتا عمتات عبقت أرميري حجي عبكتا ما ختمدوني علىكم مسبالوم ممهر إساق تقبل عبيلوم قوايلا سعسيكا تفلت دو بلو أوه بلوم اتي قوايلا انتو ميقو اتوم سبات انتا يولو بلو سلسو بلوم ممهر دما سلسو دعا ابلكا بلو يبهل حدا جيزي اتوم مراحي مكينوم زنبرو نتا مكينا بمحنان عبرتي عمان هاروا ممهر عتا قرب قسي تبل نعيت وهيبو نزولو سرحكو بسلام كيركا بسلام كن ملسيو والا انت بلوام اتوم مرح مكينا أبوي كفل مدهاني كمن دقنا نعاستات قلة كيلومترات مسان هاروا ممهر حرق إلوم دواب بالله أبزي سرح لني إلوم سلالهم حيزوم وردو نسخاته ويقاس اللزلخا كيد سرح كسرح أنا أبزي غصان حكا إمس بلوام اتوم مرح مكينا انتهي مالتكم يخم ممهر بلوام أنا كو بهدئات كيدكا سرحكا تملسي تباهي لنبر كيد أبقدل أتويلو ما يكونون سيد دومني أبقدل كتأتوني مسبلوهم ست إلهم بقساء مكيناهم مرحو جمرو حدا جيزي نب أولوس ودوم نابندا سفاياي وسيدوم كدان سفايا الليلوم نتي سفاياي 30 قرشي قديفهم لو خدو
ካልእ ግዜ ናቶም ክዳን ከስፊዩ መጹ እሞ ነቲ ሰፋያይ ከም እንደገና 30 ቅርሺ ገዲፎምሉ ክኸዱ መምህር 30 ውሒዱ ንምንታይ እዩ እዚ በሎም። መምህር ምሽ ንወደይ ክዳን ክሰፍየሉ 30 ቅርሺ ኢኻ ኸፊልካኒ በልዎ። እሞ ንስኹም ዓብዪ ወድኹም ንእሽተይ ከመይ ጌርኩም ሓደ ትኸፍሉ ምስ በሎም ስቕበል ክልቴና ዘይደቂ 9 ወርሒ ኢና ምስ ወደይ በልዎ ይበሃል። ሓደ ግዜ ብስራሕ ምኽንያት ናብ ጊንዳዕ ምስ ከዱ ንኽምስሑ መምህር ኢሳቅ ተወልደ መድህን ንኣቦይ ክፍለ መድሃኔ ገዲፎሞም ክምገቡ ናብ ቤንስፒሮ ሆቴል ኣተው። ኣቦይ ክፍለ መድሃኔ ኣዝዮም ተቖጥዑ እሞ እዚ በቃቕ ንዓምሳይ ተመሳሕ ኣብ ክንዲ ዝብለኒ ገዲፉኒ ክኣቱ ኢሎም ገዲፎምዎ ናብ ኣስመራ ተመልሱ። መምህር ኢሳቅ ከምዘይምለስ የለን ብኣውቶቡስ ምስ ተመልሱ ነቦይ ክፍለ ኣታ ክፍለ ገዲፍካ ንኽትመጽእ እዝስ ግብሪ ድዩ በልዎም። ኣቦይ ክፍለ ትቕብል ኣቢሎም ንስኻ ምሳሕ ስለ ዘለካ ገዲፍካ ንኣቲኻ ንዓይ ግን እታ እንኮ ምሳሕ ዝነበረትኒ ታሰበይተይ ሰርሓትለይ ስለ ዝነበረት ምሳሐይ ክበልዕ ናብ ኣስመራ ተመሊሰ በልዎም ይበሃል። መምህር ኣዝዮም ተዋዛያይ ምንባሮም በዚ ኣብ ላዕሊ ዘሎ ዋዛታቶም ምርዳእ ይከኣል። መምህር ኢሳቅ ተወልደ መድህን ምስ ወይዘሮ ልያ ዘርእዝጊ ቃል ኪዳን ብምእሳር 10 ቆልዑ ወለዱ። ወይዘሮ ልያ ብሞት ምስ ተፈለኦም ካልአይቲ ሰበይቲ እትዮም ሓንቲ ቆልዓ ከም ዝወሰኹ ብሓፈሻ ኣቦ 6 ደቂ ተባዕትዮም 5 ደቂ ኣንስትዮ ምዃኖም እዩ ዝፍለጥ። መምህር ኢሳቅ ተወልደ መድህን ድሕሪ ነዊሕ ቃልሲ ኣብ ልዕሌና ትምህርቲ ኤርትራ ነዊሕ ከርተት ብምባል ኣብ መበል 89 ዕድሚኦም ን9 ዓመቶም 2 ኣዋርሕ ምስ ተረፎም ብ8 ሓምለ 1978 ዓመተ ምህረት ፈረንጂ ዓሪፎም። ተወሳኺ ሓበሬታ ብዛዕባ መምህር ኢሳቅ ተወልደ መድህን ምስ ትደልዩ ቅድሚ ሕጂ ኣዳላዊ ጽሑፍ ኣብ ማሕበራዊ መራኸቢ ጽሓፎ ይኹን ብዛዕባኦም መጽናዕቲ ዘቕረቡ ቅዱሳት ተመራመርቲ ዘዳለውዎ ምውካስ ይከኣል እዩ። ኢፍሬም ካሕሳይ ኳዳ ዕለት 2 ወርሒ 4 2026 ኣስመራ። ሰላም ቀንዴል ቀንዴል